Brioche ب glaçage rocher خفيف كي القطن. La pâte تاعو نخلطها غير بالمغرفه وما نعجنهاش. و au lieu ندير le sucre cristallisé خدمته ب le sucre glace، وعلى بالكم بلي le sucre glace يرطب بزاف la pâte. تبعوا معايا la recette. ندير نص كاس حليب دافي، نزيد عليه مغرفه كبيرة خميره الخبز ومغرفه كبيرة سكر، نحركهم ونخليه يخمر شوية. ومن بعد نزيد كاس حليب دافي، نص كاس زيت، وناخذ حبه بيض، je sépare le blanc من le jaune وندير غير le blanc d'œuf، ونزيد le zeste تاع حبه قارص كبيرة ونرابي كامل الحبه، ونزيد deux paquets تاع la vanille ولا مغرفه كبيرة باش les brioches يجوا parfumées وما تكونش فيهم ريحه الخميره، surtout ولا كان الحال سخون. ومن بعد نزيد le sucre glace، ندير 5 مغارف كبار، نغربلهم ونزيدهم le mélange. ودوك نبدا نزيد في الفرينة ونزيد معاها نص مغرفه كبيرة ملح، والفرينه لازم تغربلوها قبل ما تزيدوها. درت 4 كيسان ونص، نزيدوها غير بشوية ونحرك بالمغرفه. وفي la fin نزيد نص مغرفه كبيرة زبدة، ندخلها مليح في la pâte ومن بعد نغطيها باش تخمر في بلاصة دافيه. بعد ما خمرت je dégaze la pâte ونشكل des boules تاع 70 غرام ونحطهم في هاد les moules، دهنتهم بالزبده وتقدروا تدهنوهم بالزيت. نزيد نخليهم يخمروا ومن بعد ندهنهم ب le jaune d'œuf مع مغرفه كبيرة حليب ماشي معمره، ونحطهم يطيبوا 15 دقيقة على 200 درجه في ال four كنت شعلتهم قبل. بعد ما بردوا نفتحهم شوية بالموس وناخذ la pâte à tartiner المرجان ونحطها في la poche à douille باش نعمرهم. نجوزو le glaçage، ناخذ la pâte à glacer noix rocher المرجان بلا noisettes و sans gluten وندوبها au bain-marie. بعد ما دابت نخليها تبرد شوية باش تتقال، باش كي نكلاسي بها ما تسيحش و la noisette تشد روحها، ونخليهم يتجمدوا.